هذا اليوم ما قبل الأخير وآخر يوم في قابس. رايحين نكملوا اليوم آخر يوم في قابس، رايحين الحمامات ندوروا شوي آخر دورة في الأماكن اللي ما رحنا لهاش، وبعدها نروحوا نضربوا دورة في سوسة. النهار الأخير عنديروه في سوسة. هذا يوم الخامس راح نكملوه هنا في قابس، وراح نشارك معكم كل التفاصيل ولا بعض التفاصيل. هي ما زالت الشمس ما طلعتش، الساعة راهي 7:15. جو دافي مش بارد. طريق جديدة نلعب معنا اليوم خطيت. طريق جديدة اليوم باش نكتشفوها. على بعد 600 متر الاتجاه نحو اليمين. تاع فيلات. البلاصة هذه كلها بنية على الأرض. ربي ما تكملش كلمة صح عندك لا. كلها هكا. طيب ساكنين في سمح مشكلته الماء ضعيف. هذه الدار تحب هذه فيلا يكرهها لك بس ما غالي. لا فيها سكنات. ساكن استوديوهات. مش تاع عائلات بصح باينة في الاستديوهات هذه. صح بلاصة باش هذه. ها؟ بلاصة باش هذه. عملنا شاطئ كتبنا لا؟ الاتجاه نحو اليسار ثم الاتجاه نحو اليسار. اللي ماشينا كي بعد ماشي فينا على بعد 500 متر الاتجاه نحو اليمين. دور على اليمين. البحر. شط البحر. تقدر تمشي على جنب البحر هناك. بحر أزرق يعني. امشي امشي هكا مليح كل كاين. والله على الناس. معليش كاين باركينغ وكاين نشوفوا الدنيا واش كاين ثم. عبي وسخ معبي زبلة. كاين شوي عباد من هنا، هذا في الصيف بالك ينظفوه. مسخ ياسر. راه من هي la plage نظيف، عارف منها كله وسخ. هي واش كاين؟ خرج في الرغوة تاع البحر. شكوشة. شكوشة المظلات وها. في الشتاء ما عنده حتى معنى. شوف فارغ مسخ فارغ عنده حتى معنى. جبال رجال اخر شوي. عمارة السلام. هذا اوتيل اي كوفي. جايين المكتب صرف هذا. وجهتنا لهذيك المكتب الصرف، رايحين هاك المكتب تاع الصرف. 641. بسم الله. كرهت فيها الحوتة. يا لطيف. راح بيه ها هات ساكي علي ربي. هنا الحوت خبز نطيب فطور من بعد باش نروح الحمام. هذا حوت اليوم. نخلي الطاقة مسكرة ونحل الباب. هذا اليوم دافي، الايامات هذه اللي جينا فيها كامل دافي ما شاء الله، يعني جو مستحب تاع دوران. انت قاعدة في البحر قبيلة مع انه كاين هوا بصح دافي. البارح صبت شوية مطر، هاي مندي الحالة. حوشهم من الفوق، عندهم حوش كبير حتى من هنا، زوز فيلات لاصقين في بعضها ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الرحمن. السلام عليكم. مرحبا. سلمك. تعملوا حرقوس؟ الله يسلمك. حاجة خفيفة. موتيفات خفاف. اي قداه تعمل موتيفات؟ انت وال motif كبير صغير، انت وال motif. والحنة بشحال؟ حنا بس برادرة. بس برادرة. قداه؟ 25 يدين ورجلي. الله معلش، هاي ربي يعينك. طريقنا إلى الحامة. شتميني هذيك اللي فتنا عليها وشي يعني شنني أروح الحامة. انت زي قصر مياه شنشو مش شنشو. هاي معبية منه معبية. اليوم تونس عطلة، الناس كل تخرج يا أخي. نقل سياحي. هاي جايبة فليسة، مش عارفة جبنا فليسة. في فلزات العباد هذه. شفتها بس هي سوافة تفا. شفتها. فيها غاش كبير. توانسة وسوافة توانسة. وين تفرج؟ شبان الصم تاع نساء، هذه تاع رجال وهذه تاع نساء. كاين حمام أخرى، كاين حمامات يا أخي، راح حمام آخر. ما لقيناش بلاصة. شو هاك الطفل الرب ترى نبوس عندي. انت زي هذا ولا شو؟ وين الدخلة بلاش؟ والله ماني عارف. سبحان بس ما لقيناش بلاصة في هذاك الحمام، هانا جينا هاد الحامة هذه نحوسوا عن حمام آخر. هنا وزارنا تو كان لقينا استشفائية بالحامة. قريت البلاكة، هاد الحامة معبية كم بالحمامات. الناس القافزة جو من الصباح، مديزرفين من الصباح وفاطرين هنايا، فهمت؟ ماشي بعد ما فطروا وجاو وقيلوا وقالوا انا خارجين حمام السنة كان فيه انا وياك. راح ينقص. ينقص يا ودي، تشوف في غشي لا كاس ورا بعضها علشان على 8 يحب السك. خلاص على 8 وناس دخلت تو مش حزيت تخرج العباد تخرج، كان مع 5 6 هذا من يدخل بالساعة على العائلة. وين الساعة؟ كان الجاكوزي ربع ساعة وخلاص. بالساعة. الله يدير في قوانين من راسك كيما قبيلة قلت لي انا نروح ونلقوها فارغ. تسبب في روحك. واحد البلاصة عجبتني فيها هذيك البلاصة هاياك. خلص هاتي. خلص انا. خلاص نروح نشرب قهوة ونروح. هي البلاصة ذاك خلص انا. ما نعرفش بعد نروح، احنا ما عجبتناش نروح. هذه شوف نروح كاس قهوة وين نقعد النهار؟ تدوموندي بالك وتجيبها هنا وتقعد. انا انت دوموندي، انا راح نقعد. ها؟ راح نقعد. انا عجبتني البلاصة. بلاصة سمحة. البلاصة كيما البلاصة هذه هاي ياسر بلاصة للجلوس والقعاد، كيما البلاصة هذيك نفسها البلاصة هذه. كبير ياسر، فيه قصر ولا مش عارف منا ديار تاع الكراء، نظن تابعين الحمام يمنع كبير ياسر، منا قعدات. دوك يجي يهزها، هذا خالد مفضلها. جيب. شوفوا المنيو تاعهم، المفروض عطينا منيو تاعهم. هاي نزلت. كان جي كان جي Citron, grapes, banane, kiwi banane. ما تعرفش الشهر بتاعه اكتر كل طفله. والله العظيم هيك. تحطها كل. فزتينا بالكتيبة. ايه صايرة يس. هذا متعلق يهب. كم هذه؟ ها؟ 10. يحكم فينا فوق هي بلادنا الفلوس غالية، ما انتم نحوا منا حط منا كيف انتم رخصوكم العيشة شوية. مولا الدار موجد لنا باكي تاع مقرود. هما كملوا الامتحانات، قالك أولادها خدموا في الامتحانات ولا نجحوا هاك بمناسبة الامتحانات ما خرجوا مقرود وحلوة. ها؟